maybe in a different way, but you really have to follow certain rules around. In China, we normally say when the friends or when some family member come back, we will sit down together to prepare tea, and yeah, that's very much in style, and that can so easily bring people together to create very easy, very enjoyable atmosphere. مؤخرا نظمت لقاء لمراسم الشاي الصيني، وبعد اللقاء لقيت نفسي متحمسة ان انا اروح اشوف انواع الشاي اللي عندي وابتدي في تنظيمها. ففي الفيديو ده الشاي وتنظيمه. المساحة اللي متاحة عندي للشاي هي عبارة عن رف واحد زي ما انتوا شايفين، وفي رف تاني في المطبخ. خلال المراسم عرفت انه في انواع من الشاي بتتشرب الصبح لانها منبهة، وفي انواع تانية بعد الاكل لانها بتساعد على الهضم. انا عندي انواع مختلفة من الشاي، ومنها انواع طبية لعلاج حالات معينة زي مثلا الالتهاب او الرشح، اضطراب المعدة، وانواع تانية كتير. دي اول طريقة استعملتها لتنظيم الشاي. الصندوق ده انا اللي عملته بنفسي ومعمول من حاجات معاد تصنيعها قبل كده، وعملته على القناة فتقدروا تشوفوه، هسيب لينك ليه. ولكن دلوقتي انا عندي انواع اكتر بكتير من الشاي، فانا محتاجة طريقة جديدة لتنظيمه بالاضافة للصندوق الكيوت اللي انا عملته. بعض الانواع حطيتها في علب شفافة، طبعا انا افضل الازاز، وبحط على العلبة اسم الشاي وتاريخ صلاحيته، بقصه من العلبة الأصلية. ممكن برضو نحط شاي في برطمانات إزاز، أو ممكن نحتفظ بيه في علبته الأصلية لو العلبة شكلها لطيف. دورت على حاجة تكون رقيقة جدا شبه الدانتيل عشان تتناسب مع الشاي وتقديمه، فلقيت العلبة الجميلة دي. ده كموميل مهدئ، ودي مريمية كادوليا، وهي لاضطرابات الهضم والمعدة والأمعاء، مشاكل المعدة والأمعاء. حطيت كل أنواع الشاي، وكمان منسيتش ان انا احط الكوسترز. في كوسترز ورقية، وفي كوسترز للناس اللي عندها كلاب. احنا كان عندنا كلب. A house is not a home without a dog. Best friends never fail, especially those with bows and tail. في كوسترز بناخدها هدية من الشركات، كوسترز إزاز، كوسترز فلت، كوسترز لمحبي الجيمز، وكده الصندوق بقى جاهز، ودول هيتحطوا في الرف عشان لما يجيلوا ضيوف اعرض عليهم انواع الشاي اللي عندي. طبعا انا كنت افضل ان انا اعملهم كلهم بنفس، احط الشاي كله في نفس نوع البرطمانات مثلا، ولكن لحد دلوقتي انا راضية بالموجود. مهم ان انا اقدم مع الشاي مناديل، وانا بعشق المناديل دي لانها فيها اشكال مختلفة جدا، ومش بس بستعملها اثناء تقديم الشاي ولكن كمان في الاشغال اليدوية. حطيتهم كلهم مع بعض، وكمان بنحتاج نقدم احيانا مع الشاي كيك او بسكوت، فهنحتاج اطباق. نيجي بقى للكوبايات او الفناجين والمصافي. واكيد هنحتاج براد. انا بحب البراد ده جدا لانه هو ازاز واقدر احط فيه نوع الشاي بكمية تكفي مثلا 3-4 ضيوف.
الفنجانين الصغيرين دول جبتهم بعد مراسم الشاي الصيني، لاني عرفت انه الفنجان الصغير ده بيخليك تشرب الشاي دايما سخن، فحبيت الفكرة واشتريته. وكده بقى الشاي منظم. يا ترى ايه نوع الشاي المفضل ليكو؟ وازاي منظمين الشاي عندكو؟ تقدروا تكتبوا لي في الكومنت او تروحوا على جروب تريزا خليل. لو بتحبوا التنظيم انا عاملة قائمة لكل الحاجات اللي انا نظمتها، هسيبها لكم واشوفكم في فيديو جاي.